هؤلاء الشباب اللي اقتحموا، اللي حرروا السفارة السورية من شبيحة النظام. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. روما تنداس، شبيحة روما تنداس، شبيحة روما تنداس، شبيحة روما تنداس، شبيحة روما تنداس. هؤلاء هم الشباب والأبطال الأحرار. على عمان يا شباب، يا شباب نحن اللي شيل، يا شباب نحن الشيء اللي قمنا فيه ما نسوي ولا قدام اي بطوله من الشعب السوري نسويه بسوريا. نحن حبينا بس مجرد رساله انه نحن معهم. نحن يا شباب رحنا نهار الجمعه والحمد لله بعون رب العالمين، بعون الشباب الطيبه، دخلنا لقلب السفاره وضلينا ساعه ونص بقلب السفاره، وبعد مفاوضات الحمد لله ما حدا اعتقلنا. بعد مفاوضات نحن نزلنا مع البوليس ورحنا، بس ساعه ونص نحن احتلينا السفاره، حررناها من الشبيحه، العصابه الاسديه حررناها ومسكنا شبيحين هنيك في قلب السفاره، وكله فداك يا سوريا. الله اكبر، الله اكبر.